وانت قاعدة بتحضري وانت عارفة وانا عارف مين اللي قاعد بيشتغل لك في الفيزا، وراح يعرف الكل ويعرف الجميع، وتتفاجئوا خلال ايام قليلة هي من وين طلعت لكم live، وكيف ال live طلع، ومن اي بلد طلع، وهو شو ال style الجديد اللي راح تطلع فيه على ال live. اذا ما حدا عارفك انا بعرفهم شو انت. هسه بتقول لي انت بتشهر فيي، لا انا ما بشهر فيك، انا بعطيكي احداث، بعطيكي احداث شو اللي راح يصير معاكي وشو اللي راح توصلي له انت. حي الله باسطوره، ارحب يا حبيبي. فانا بورجي العالم الحقائق اللي راح تصير، وانا قلت لكم يا جماعه اسمعوا من هون وطلعوا من هون، لا تردوا علي، خلوا الايام هي اللي تثبت لكم. واللي بيقول لكم انه كلام ابو فارس مش صحيح وريتشو ما طلع وصرح، اولا بالنسبه لريتشو، المدارس الاولاد بالامارات الاولاد انفصلوا من المدرسه، والفيزا تبعتهم خلصت واقاماتهم انتهت. يعني الان اذا استلم اولاده هو او هي تركت الاولاد، بده فيز إلهم من اول وجديد، واقامات من اول وجديد، وسفر من اول وجديد، وحجوزات من اول وجديد، وتسجيل بالمدارس من اول وجديد. فالزلمه بده يحضر كل هذا الكلام.